يعني الامور. انا نعطيكم واحد النبذه على يعني الاجواء على مدينه وجده بالنسبه للكهربائيين. يعني مع دار الضوء لحد الساعه حنايا اخوان راهم كاين دوك الجداد دافعين الطلبات الجداد، ماشي نقول لك القدام. بالنسبه للقدام كنا درنا معاهم واحد الجلسه، قال لك اسيدي جيبوا لنا هي الملفات نتوما راكم قدام نفوتوا لكم. يعني بالنسبه لي زابارياج وكذا وكلشي قال لك درنا الجمعيه ديالكم اللي من خالط معاك كل 10 الناس غادي ديروا لهم الطالع، يعني بحال مثلا 10 تاع الناس. هاد الماتيريال يعني الا بغا هاد الماتيريال راه موجود عندنا. الساعه مازال ما درنا معاهم حتى شي يعني حتى شي حاجه، لحد الساعه راه مازال موقفين لي زاكرام، مازال ما عطاو حتى شي واحد لي زاكرام. كاين اللي راه دافع الدوسيات ديالو ولكن راه تما مكوانسين. وحنا درنا واحد الطلب هاد المره للرئيس الغرفه، كل واحد يدير يعني جميع الامور تاع اللي طالبين معها في الكلابيس. يعني خص شكون اللي دافع علينا من الناحيه القانونيه، يعني الوزاره الوصيه وهي وزاره الصناعه التقليديه. حنا درنا واحد الطلب للرئيس ان شاء الله، وغادي نشوفوا شنو غادي يجاوب علينا. الا كانت شي حاجه غادي نعيطوا لكم ان شاء الله تحضروا معنا تمايا ونشوفوا معاهم. والبارحين درنا واحد المساله على قضيه الاخوان بالنسبه لي زاباراي باش الا بغيتو تشريو ولا واحد السيد طرح علينا واحد الفكره. غادي نديروا واحد المساله بحال مثلا دارت، مثلا نقولوا حنا مثلا حنايا 30 واحد ولا 40 واحد، غادي نديروا مثلا 20,000 ولا 40,000 ولا مثلا الطريق 400,000 فرنك، ولا غادي نديروا مثلا 40,000 40,000 بالواحد ياك. غادي هاد الشهر هذا الا شريناها غادي نديها انا وتبقى تما في الجمعيه بالسنيه. مثلا حنا هاد 40 واحد اللي درنا كل واحد يبقى يخلص وبالتالي كل واحد يدي ديالو باش ما نوقعوش. يعني هذه يعني مبادره داروها الاخوان، يعني درنا هذه المساله نتاع دار كل واحد يبقى يميزي 40,000 فرنك وبالتالي يستاهل دير الطراي ديالو. هذه يعني مبادره حنا درنا. مو قضيه الزفاره الا تحققتهم راه عندنا 6 ما كان حتى مشكل نعطيوكم. الا الاخوان تحققوا الدوزان ولا شي حاجه نعطيوكم اي حاجه راه موجود عندنا. كاع الدوزان اللي طلبوا طلوعوا راه عندنا موجود. لا تلقيتو ولا اي واحد يجي مرحبا به. شكرا بارك الله بسم الله الرحمن الرحيم. اولا مرحبا بنا عندكم بالنسبه لمركز المغربي للتنميه البشريه، هو واحد المركز هو شركه تدريب واستشارات، وفي نفس الوقت هو كيهتم بهذه الوسائط الرقميه وفي نفس الوقت التكوين في مختلف الشعب. وهذه السنه كان بشراكه مع جمعيه الصداقه الحرفيين. الاستاذ اللي كان حضر معنا في واحد حلقه تواصليه اللي كانت قامت في مركز دراسه تما، وذكرنا على قضيه اهميه التكوين وقضيه التامين بالنسبه للحرفيين. فالجانب السنبار كان ذكر على قضيه التامين انه للاسف ما حضرش معنا، كان عنده واحد الظرف طارئ اللي مكلف بشركه التامين، ولكن ان شاء الله في فرصه قادمه يقدر يحضر معنا باش يعطيكم واحد النظره على قضيه التامين والى غيره، وانواع التامين اللي ممكن يستخدمها في الحرفي على حساب الشغل ديالو على حساب طبيعه العمل. انا غادي اليوم ان شاء الله نتكلم معكم يعني كتعريف بسيط على قضيه التكوين. حنا اقترحنا بالنسبه للحرفيين مجال الكهرباء واحد التكوين مجال الاعلانيات، وهذه الاعلانيات يعني ماشي دروس من اجل يعني نقولوا من ناحيه الاميه الرقميه، وانما دروس اللي تواكب العمل ديالو اليومي في مجال الاخر. فمثلا قضيه الكابلاج ريزو اليوم حتى هو حتى الالكتريسيان يقدر يدير ان كابلاج ريزو، حتى الكابلاج ريزو تبدل المفهوم ديالو اليوم ولا كابلاج ويفي. اذا يعني مجموعه من النصوص اللي ممكن الكهرباء يخصو يعرفوا في هذا المجال حنا وفرناهم في هذا التدريب اللي هو تقني. ويعني وايضا حتى الكهرباء الى جينا نخرجوه من الجانب العملي ديالو راه عنده واحد الجانب حياتي. يعني اي كهربائي عنده تبارك الله وليدات دونك يقدر يواكبهم حتى في المجال الدراسي ديالهم، يعرف المستجدات الرقميه الى غيره. دونك كاين واحد الجانب التتبعي اللي ممكن يستافدوا من الحياه الشخصيه ديالو، وكاين واحد الجانب المهني اللي ممكن داك الدروس اللي خداها في المجال ديال الاعلانيات يزيد يطعم بها العمل ديالو باش يكون اكثر مردوديه. لان الا جينا نطرحوا السؤال لماذا التكوين، فاليوم التكوين ولا حاجه ملحه لاي واحد. كنا ذكرنا نقدروا نخدموا يعني هكذا بطريقه يعني كما نقولوا تخدم ولكن بدون واحد الخلفيه نظريه للمسائل، عندك غير التطبيقي. اليوم النظري ولا يحكم هذا المجال، اي مجال اليوم الا جيتو تشوف حتى التكوين المهني ولا كل عام يخرج تكوين جديده لمواكبه سوق الشغل. فاليوم سوق الشغل هو اليوم اللي يحتم على انه اي واحد خاصو يكون عنده تكوين في المجال ديالو، تكوين نظري وتكوين تطبيقي، لانه حتى بعض المرات تقدر تحتاج شي حاجه جديده
الا ما كنتش تعرف لوتي انفورماتيك ما تقدر تدخل غير الانترنت تبحث عليها، شي مستجد شي اباري جديده ولا تدخل تجبد الكتالوج ديالها ولا المعلومات ديالها ولا تدخل يوتيوب تشوف ديمونستراسيون ديال العمل ديالها. اذا الحاجه الملحه لتعلم الوسائل الرقميه ولات اصبحت، لان واحد الوقيته كنا نقولوا الاميه هي انك ما تعرفش تقرا وتكتب، اليوم ولات الاميه انك ما تعرفش الوسائل الرقميه، لانها ولات تغزو الحياه ديالنا في جميع النواحي، وحتى المهن ديالنا ولات تتاثر بهذا العامل ديال اللغه. فالتكوين في الاعلاميات شفنا مع الاستاذ ان شاء الله، تقدروا تقترحوا ان شاء الله واحد الايام اللي تناسبكم ونجيو لكم واحد التكوين في هذا المجال، دونك تشوفوا فيها دي نوسيون دو باز، حتى الانسان يتعرف على لانفورماتيك الى غير الحويجات اللي كتحط بها، وفي نفس الوقت واحد المسائل التقنيه اللي تحتاجوها في العمل ديالو. بالاضافه كيدير المركز واحد البرنامج سميتو تدريب المدربين، وهو تكوين اوتو اي دي فورماتور في المجال التخصصي ديالو. بحال مثلا واحد فيكم يبغي يقول اودي انا غادي نفورمي واحد ليكيب في المجال ديال الكهرباء، ولكن خصك تعرف انك ملي تبغي تفورمي واحد خصك تكون عندك واحد الاليات ديال الالقاء واليات ديال التدريب، ايصال المعلومات، التواصل، فن الالقاء الى غيره. فخرجنا هذا البرنامج حتى السي مبارك جمعيه الصداقه الحرفيين راها مشاركين بواحد العضوين السي مبارك والسي قادر اللي شاركوا في هذا البرنامج. هذا البرنامج المده ديالو شهر ونصف، يمكن انه يدرس كاع مجموعه من الاليات ديال انه كيفاش يقدم فورماسيون واحد بيبليك اللي يكون مختلف، وانك كيفاش تواصل معهم تدعمهم من جهه الموضوع الدعم النفسي. مرات يكون عندك واحد الجروب مثلا فيه 3 ولا 4 ديال العناصر عندهم اشكالات ولا تقدر دير انت ديك المواكبه النفسيه باش ترفع من المعنويات ديالك. هذا البرنامج سميتو تدريب المدربين تا هو مفتوح، حنا الان في النسخه الثانيه وراه غادي تنطلق النسخه الثالثه ومرها الرابعه ان شاء الله. دونك هذا بالنسبه للمركز. كاين المجال اللي هضر عليه الاستاذ هو السكوريزم، الاسعافات الاوليه. والاسعافات الاوليه حتى هي واحد القضيه مهمه، درنا شراكه مع واحد الفورماسيون هو دولي يكون دولي في هذا المجال ديال الاسعافات الاوليه، كيمشي على برا يحضر دي فورماسيون، هو تبع الهلال الاحمر المغربي المالي في وجده. فاقترحنا عليه انه يدير واحد الشراكه معنا في المركز المغربي باش نديروا تكوين هذا الشيء ديال الاسعافات الاوليه. ورحب بالفكره بصدر رحب، لان الاسعافات الاوليه مهمه. يقدر واحد مثلا في ان شونتي وقع له شي اصابه ولا شي حاجه، وكاع المرات راكم كما تعرفوا الاصابه هذيك المرحله الاولى لو سوكوريس كيتسمى هو لو بروميي ميدسان سور لو تيران، يعني كيفاش تخلي اون في حتى تجي الاسعافات، انه لا قدر الله يقدر في ديك اللحظه يفقد الحياه ديالو، او لا يفقد شي عضو من الجسم ديالو اللي ممكن ندخلوا واحد الاسعافات الاوليه نقدروا. فالاسعافات الاوليه حتى هي مهمه سيرتو في الحالات اللي يكون في شونتي وفيها لو ريسك بزاف. فاقترحنا عليه انه يدير لكم مواكبه في هذا الشيء ديال الاسعافات الاوليه ان شاء الله الرحمن الرحيم. دونك كاين هاد 3 ديال لي فورماسيون اللي هما كما نقولوا سيبلي، وكاين اللغات هذيك حاجه اخرى. فالمركز العسكري كيدير مجال التواصل باللغه الحيه اللي هي الفرنسيه والانجليزيه اللي ولات اصبحت الان اي مراجع ترجع لها الا تلقى هذه اللغه الفرنسيه ولا الانجليزيه. فالانسان اذا بغى ينمي المعارف ديالو ضروري ان تكون عنده المواكبه ديال اللغه باش يتواصل احسن تواصل مع الناس. فان شاء الله الرحمن الرحيم هذا هو المركز الاهداف الكبرى ديالو اللي كيشتغل عليها. والاهداف الكبرى وهي نشر بعد هذه رساله المعرفه وتنميه المهارات، لان التدريب هو فرق، هو التدريب كاين التعليم، التدريب هو عكس التعليم، التدريب هو نقل واحد الشخص ذو كفاءه الى كفاءه اخرى. مثلا كان واحد كفاءه واحد يسبق في كفاءه 5، هذا هو الحفاظ على ذيك المرتكزات ديالو. دونك هذا هو قضيه التدريب، وان شاء الله الرحمن الرحيم نتمنى انه نتواصلوا معكم من مدينه الاحفير ونشروا هذه الرساله ديال هذا التدريب ان شاء الله، وتكون فائده تعم الجميع، وانتم تكونوا عبد السفراء لديك الرساله باش تنشروا ديك المعرفه الناس. بالنسبه لواحد الاضافه بالنسبه للخوال اللي حنا كنتابعوا، حنا يعني باش بدينا مثلا الناس يتعدوا، حنا بدينا مثلا ليزالاتور. كاين الاغلبيه تاع الاخوان اللي ما يعرفش شنو هي لاباري تاع لاتير، ما يعرفش كيفاش يعبر بها، كتقول له واخا دير لي لاتير ما يعرفش كيفاش يخدم لاتير. وهما كاين اللي يبدا بيكي يقول لك هذاك هو لاتير، كاين اللي مثلا خايف يديروا مع السقايه يقول لك راني درت لاتير. مما حنا دايرين دروس نتاع ليزالاتور يعني داكشي مسائل تاع فيرمون، وزياده على ذلك حنا دايرين عاوده دروس كيفاش دير واحد الشيما. مثلا هذا ان لوكال يجي عندك واحد الشخص مثلا يقول لك انايا عندي هاد الدار، كيفاش دير واحد الشيما الكتريك وتخدمها في البيسي. لان علاش من بقات المسائل تاع الاعلاميات ضروري خصنا نتعلموها، لان ما تعلمناش الاعلاميات ما غاديش تعرف كيفاش دير. لان غادي تجي واحد الوقيته سكيت كيما له الدار غادي لابد غادي تخلي واحد الشيما تخليها في الكفر ولا تخليها لداخل، يجي اي شي واحد ولا تكون اي شي حاجه
تكون ديك الشيء ما موجوده، داك البلان يكون موجود يكون مخدوم، ها لا سيكسيون تاع الخيط لي بريس شحال كيفوتوا، يعني كل حاجه بلا نورم ديالها، الكوزينه باش كتفوتها وداك الشيء يعني خاصة اليوم هذا التعليم باش الاخوان داروا يعلمونا، مابقاش يعني داك التعليم الراديكالي القديم، يعني كانوا يجيبوا لنا يعني تشوف داك الشيء صور تصويره بالفيديو بالمسائل الماتيريال، الماتيريال اللي تخدم به اللي ما تخدمش به، يعني داك الشيء كنشوف الامور هكا تطور، يعني حوايج يعني مزيانه لابد الاخوان، يعني نتمنى حتى نتوما يعني تجيو تشوفوا، والاخوان حتى نتوما تاخذوا المبادره باش الكهربائي يعني كيمشي بواحد المرتبه مزيانه. هذه قبل المساله تاع لي زورمون، راه الاغلبيه مثلا دار الضو كتقول لك دوك السكلاباري تاع لي زورمون، ها هو التليسين يجيب لي زورمون ولكن ما يعرفش يخدمها، ما يعرفش يخدم لي زورمون، نقول نوض كاع نهضر بنفسي ونجيو غاديين، كاين اغلبيه دي زاباري الاخوان ما يعرفوش يستعملوهم، ما يعرفش يعبر كيفاش يقدر يعبر كيفاش يدير داكشي اللي هاد الامور. انا داكشي اللي فكرت باش الاخوان يستافدوا من هذا، يعني جابها الله هذا. ان شاء الله حنا كنديروا زعما هاد لي فورماسيون، كاين اساتذه الاخوان راهم يعاونونا، وكاين الدراري اللي ديزيليكتريسي عندهم تجربه، شي واحد راه يكمل واحد، يعني خصنا حنا واحد كيكمل واحد باش نوصلوا ان شاء الله لواحد المسائل يعني تكون مزيانه في المستقبل، ونعطوا واحد السمعه للكهربائي يعني مزيانه، وحتى في قضيه التثمين الانسان باش غادي يخدم يعني ماشي يمشي يخدم باطل، خصو يعرف كيفاش يهضر مع الكليون، وشنو هما الوظائف اللي يجيبهم مع دار الضبط، ويعرف كيفاش يتعامل معها، يعني هذه الامور خصها كلشي يعني تدخل في هذا الميدان بالتواصل، يعني ما يعني شحال ما كنا مكتفين كل واحد يعطي فكره غادي نوصلوا لواحد المساله يعني نمشيو بعيد. وشكرا على انا ملي فكرت في هذا الشيء، فكرت ان دار الضو ما غاديش نخليو لها من تفوت، ان الانسان يكون في السكوريز، يكون في يعني في العلاقات العامه مع الناس، مع لي زيليكتريسيان صحابو، غادي يقدر يتعامل مع دار الضو. بزاف تاع البنود اللي بدا كاين الالتزام غادي نقدروا نضربوها عرض الحائط، لان ما يكون عندنا امكانيات اللي تقدر تواجه بها. اصلا حنا هذا الشيء اللي فكرنا فيه، فكرنا باش نتكونوا، باش يعني من بعد اذا وقع لنا شي مشكل نكونوا بعدا هما عارفوا اللي عليك واللي عليك. ونتمنى يعني الاخوان يعني اللي عنده الرغبه غيتكون. حنا راه كاين شي 4 الناس ولا 5 اصلا بداو الموافقه ديالهم. نتمنى الاخوان اللي بغا يتكون يعني تمنيت الفوشها غادي يكون فيه حنا دايرين على حسب باش كلشي يستافد مزيان، حنا دايرين 12 في الفوج، 12 في الفوج على حسب ديال بيسي، و12 الواحد يعني كل واحد يخدم بوحده، يعني يقدر يكابطي، حتى الاستاذ يقدر يخدم معاه يخدم معاه، كيكونوا معاه مثلا 30 ولا لا حنا بالنسبه للتكوين الا كان واخا 30 يعني يقدروا الاخوان يضبطوا شويه، لان ما باش ديبلاصا على جوج تاع لي دروب بزاف. الا كان ديبلاصا ولا واش هي داك الاستاذ تاع الكهرباء كنا تا اتصلوا به نديروا له حصص هكا توجه لنا الاخوان يستافدوا كل استفاده. ولا بالنسبه يقدر الدور الانسان الكريستياني الا كان مكون راه داك الفيريفيكاتور انت احسن منه، لأنه في الحقيقه شنو هو الفيريفيكاتور؟ دور الفيريفيكاتور خصو نورمالمون ملي يجي يفيريفي لك شي انستالاسيون كيجيب معاه واحد الكارني وكذا وكلشي، يعبر لك المسائل. الا كان عندك شي ديفو يقول لك اخويا هذه زونومان مثلا ماكش داير هاد البريزار كيخدموا بالانسان وخصو يدخل ب2 ساعات، خصو نورمالمون هكا يكتبها لك، ماشي نورمالمون تعطيه 5000 فرنك ولا 10,000 فرنك ويطبع لك وما يجيش فايت. بصح كيشوفك مثقف وعارف وخدم داكشي بلا نورم وبالشيما ديالك، هذا هو بقى يدير لك التحيه. لان الانسان يكون مكون، لان حتى الا تخدمو الا قال لك شنو هي لا ريزيستونس دو تير ولا كيفاش تعبر لاطير ولا وشنو هي المسائل، كتكون عارف هاد المسائل، يعني تعرف كيفاش تدافع على راسك. يعني انت تخدم داكشي كيما لا نورم اللي راه خرج ديك 1500، يعني خص كاع جميع الكهربائيين كاع اللي كيخدموا الكهربائيين خصو يعرفوا هاد القوانين الجديده اللي خرجت المغرب اللي راه كيخدم بلا نورم 1500. هذه هي اللي معروفه في الكهرباء. دخلوا لي زانترنيت والمسائل الامور كلشي موجوده تمايا، بلاتي ماشي بهذا يعني الانسان دائما يحاول يواكب ويتبع ويطور الصنعه ديالو، يعني ما يبقاش يخدم ديك الخدمه القديمه ولا امور الانسان راه كتطور. بحال مثلا من فيلا الانتيليجونس كيفاش بدات تخدم واحد الفيلا انتيليجونس
كطيب بورطابل تشعل لامبات، يعني كاين شي حوايج جداد اللي راه حنا مازال بعاد عليها، يعني اللي خصو دائما يواكب هاد الامور الجديده. وهذا بالنسبه للتكوين هذا واش ممكن الناس ان حنا نتصلوا بمدير الزياره نديروا التكوين ديالنا بالتكوين. شوف بالنسبه للضوء انا كنشوف بلي عندكم التكوين المهني هذا، حنا نتصلوا بكم بالتكوين المهني ويجيبوا لكم فورماتور تكونوا، لان علاش التكوين راه فيه لاصال اللي كتدخلوها اللي فيها الانسان فيه كيخدم ويخدم اريز ويخدم. هذا الشيء بغيت نقول لك مثلا كان ممكن حنا نتصلوا بالمدير الجهوي ديال التكوين كلشي او بالمسؤولين ديال التكوين وتبقاو الاخوان نبقاو نتلاقاو معاهم تما بلا ما نطلعوا عاد نشوفني يعني نحددوا داك ماشي مشكل البروغرامات عندنا بروغرام ديالهم ما كاين حتى شي مشكل. حنا الهدف ديالنا وهو الانسان ياخذ المعلومه ويتكون ويتعلم. هذاك تكون دوك راه باللعب لان من دار راه دار للشعب راه دار ليا ولكل ولادنا وكذا وكذا. الا كنا حنا كجمعيه وكتمشيو تهضر مع المدير وتديروا النزادير وتديروا المنخرطين غادي نبداو نقول لك بسم الله. حتى بالنسبه للضوء حتى بالنسبه للاعلام كما قال الاخ بالنسبه للاعلام يعني ممكن في نفس الوقت نديروا الدروس ديالنا تما ديال الكهرباء وفي الوقت نديروا ديال الاعلاميات تما. لا ما كاينش شي مانع بالنسبه للسليم، لان حنا كانت سبق لنا بعد ديجا كان واحد الاخ هنا كايدير الاعلاميات ولكن ما كانش الحضور يعني واحد الشيء خدام في الاتصالات وعنده هادشي ديال الاعلاميات وكان اعلن بان يدير لابروماتور للناس اللي بغاو يبروماتور وكل شيء، ولكن الناس ما كانوش يجيو لان على حسب المركز اللي كان وكل شيء ما يقدروش. صحيح الا كانت واحد البلاصه مثلا يوصل اللي هي معروفه كل شيء يقدر اي واحد غادي